لمدرستي وأرجع مثل ما كنت وألعب مع رفقاتي بالعيد، وإنه العالم كلها إنه تكون مبسوطة وأنا ورفقاتي نلعب بالعيد. أنا بتمنى أرجع على مدرستي وألعب مع رفقاتي وما يكون في قصف. بتمنى كل العالم ترجع على بيوتها وأنا ألعب مع أنا ألعب بمدرستي مع رفقاتي. بتمنى يموت بشار الأسد وترجع حلب لبلادها وكل شيء يصير بالعيد. إن شاء الله بتمنى لكم الخير ويضل العيد سلام وترجع حلب كويسة وكل شيء سلام. الله يحميكم.